Problem number 19 وهي كمان summation، وهيدا exactly مثل اللي قبله plus minus plus minus، بس الفرق الوحيد انه ال i اللي من فوق عم تصير power. طيب كيف بنجيب ال power؟ مثلا اذا بدي اجيب انا 4 to the power 4، 4 to the power 4 هي 4 times 4 times 4 times 4. يعني شو هي ال power؟ ال power اني انا عم بضرب الرقم، مثلا هون حسميه n، اكيد هو حيكون i لانه هي ال i هي اللي عم يجيب ال power، بس انه so هذا ال number n ال power تبعه هو n times n times n times n، كم مرة؟ N مرة. يعني عندي for loop for i equal 1 i less than 4 less than or equal ل 4. حتى هون ال for loop فيها تكون من ال zero لان ما عم بستعمل ال i تبعونا. So for i equals 0 i less than 4 شو عم بعمل؟ N times n times n times n. يعني هيدي عملية multiplication، يعني في عندي أنا mul mul equal 1 و mul equal mul times n، بعيد العملية n مرة. So very simple، بدل ما أكون عم بقسم i على i factorial بصير عم بقسم أنا power على factorial. كتير كتير هينة، مشان هيك رح نفتح ال exercise اللي عملناه آخر مرة وبس نعدل عليه هالسطر. So هذا ال exercise اللي عملناه قبل، هون كنا عم نجيب ال factorial، رح اجيب قبلها get the power. So حتى اجيب ال power بدي كمان انا variable، مثل ما جبنا factorial بدي variable تاني اسمه power. وبما انه صرنا حافظين انه دائما ال multiplicative processes لازم نعمل لهم initialization ل 1، واذا كانوا قاعدين بقلب loop لازم كل مره انا ارجع اعمل لهم initialization ل 1. So عم بعمل 1. So power equal 1 for int j equal 0 j less than i، لانه انا هون i اللي بدي اجيب لها ال power، j plus plus. كل مره شو عم بعمل؟ Power equal power ضرب j ضرب i. Okay, and that's it. هيك انا جبت ال power. Power equal power times شغله ال i constant بهيدي ال loop لانه ال i اخذها من فوق. So ال i عم تنضرب بحالها j مره. Okay، فاذا بدل ما انا اصير هون اقسم i على factorial بصير بقسم power على factorial، وهذا كل ال change اللي لازم نعمله بال program. اذا هلا بنعمل run، so F5، بنقول له 4، عم يعطيني جواب، بس انا صراحه ما بعرف اذا صح او غلط، so لازم نروح نحله على Scratch. فاذا حنقول له 1 plus 1 على 1 minus 2 ب 2 4 قسمة 2 لأنه ال 2 factorial is 2، plus 3 ب 3 9 ب 3 27 قسمة 3 factorial 6. Okay، ناقص، نجيب ال calculator. So 4 x to the y 4 is 256 divided 4 factorial is 24، معناتها 1 plus 1 minus 2 simply، يعني هول كلهم طيروا بعضهم، plus 27 divided by 6 4.5 minus 256 divided by 24 10.666 10.666. Therefore بده يطلع، لأنه هول حيطيروا بعضهم، معناتها هيدي إذا بطرح منها 4.5 بده يطلع roughly minus، لأنه هي الكبيرة، minus 6.1666. فإذا minus 6.1666 هذا roughly الجواب. إذا هلا بنروح على ال compiler مرة تانية بنعمل له run حتى نشوف. So 4 minus 1.66، فإذا الجواب صح. So شو التغيير اللي عملناه؟ جبنا ال power بهذا السطر وقسمنا ال power على ال factorial. أكيد رح خبيه، فيكم تعملوا download من antf.net.